Eureka! Un chemin d'accès original vers la science. Un chemin d'accès original vers la science. مرحبا بكل من يتابع فينا على إذاعة الشباب في برنامج أوريكا. اليوم نتنقلوا للمركز الوطني للنهوض بالبحث العلمي لمقابلة رئيس مدير العام المركز لانبير الباحث والبروفيسور التونسي سيد شادلي العبدلي، اللي مؤخرا كرم بجائزة الاتحاد الإفريقي للتميز العلمي، وهي من أبرز الجوائز العلمية اللي تمنحها المنظمة الإفريقية سنويا. وأنا يشرفني أن نرحب بكل تقدير وبكل فخر السيد شادلي العبدلي. مرحبا بك على موجة إذاعة الشباب. شكرا سيدتي لهذا التقديم وشكرا. شكرا ليك، ألف مبروك على الجائزة هذه فخر لتونس، يعطيك الصحة. دونك مسيرة حافلة. سي شادلي تعاملت برشا مع لي جون ونحن نخاطبوا في لي جون هذوما، وخاصة يعني تعاملت معهم لعدة سنوات في مجال البحث العلمي، وأكيد أنت كنت قدوة لهم. ألف مبروك مرة أخرى على التتويج هذا. باش نتحدثوا نحن بكل تفاصيل على مسيرتك العلمية والمهنية، خلينا نقدموا لمحة عن هذه المسيرة ثم نرجع لكل تفاصيلها. Eureka! Un chemin d'accès original vers la science. Un chemin d'accès original vers la science. ضيفنا اليوم الدكتور شادلي العبدلي، من مواليد 1957، تولد بمدينة صفاقس وين تلقى تعليمه الابتدائي والثانوية قبل ما يلتحق بمدرسة المعلمين العليا بتونس، وين تخرج بامتياز حائز على جائزة رئيس الجمهورية لعام 1980، ثم تحصل على دكتوراه دولة في العلوم الطبيعية من كلية العلوم بتونس عام 1997. دكتور شادلي العبدلي كرس وقته بعد ذلك للبحث والتطوير في مجال التكنولوجيا الحيوية النباتية، وركز على تثمين النباتات المقاومة للملوحة وتحسين مردوديتها في مخبر النباتات المقاومة للضغوطات البيئية القاسية في مركز البيوتكنولوجيا ببرج السدرية كباحث ثم كمدير لثلاثة مخابر بحث بين عامي 2002 و 2010. بداية من العام 2011 تم تعيين شادلي العبدلي مديرا عاما للمركز إلى غاية 2017، عندما تم تكليفه بالإشراف على الوكالة الوطنية للنهوض بالبحث العلمي، وهو المنصب الذي يشغله إلى حد اليوم. تحصل الدكتور العبدلي على العديد من الجوائز تقديرا لجهوده في مجال البحث العلمي، منها جائزة رئيس الجمهورية للبحث العلمي لعام 2016 بصفته أفضل باحث، ثم لعام 2018 بصفته مدير أفضل مخبر بحث، وعلى وسام الاستحقاق في العلوم والتربية لعام 2017، وهو عضو الأكاديمية التونسية للعلوم والآداب والفنون بيت الحكمة منذ ماي 2017. Eureka! Un chemin d'accès original vers la science. Un chemin d'accès original vers la science. مسيرة حافلة كما كنا نسمع بالإنجازات والبحوث العلمية في علوم البيولوجيا وخاصة البيوتكنولوجيا، اللي فيها برشا الحقيقة سي شادلي برشا مثابرة، برشا تضحيات وعمل متواصل لتحقيق مثل هذه النجاحات. شكرا. هو في الحقيقة تتويج لتونس قبل كل شيء، تتويج قلت ديما لمنظومة التعليم العالي والبحث العلمي في تونس. احنا نقول كونه فيه بعض المشاكل في منظومة التعليم العالي والبحث العلمي، لكن هنالك ايضا الامتياز، والحصول على الجائزة هذا هو معناها اكبر دليل كونه المنظومة التعليم العالي والبحث العلمي فيها عديد من الامتياز. كما تفضلت وقلت انا العمل متاعي الكل هو معناها موجه للشباب، بحكم العمل متاعي كأستاذ متفرغ للبحث العلمي. في مسيرتي كان ديما التفاعل متاعي مع الشباب لتأطيرهم في إطار من إعداد الماجستير ودبلوم الدراسات المعمقة. أنا أطرت في منها 37 طالب في الماجستير ومنها دبلوم الدراسات المعمقة، وأطرت أكثر شوية من 70 طالب في مرحلة الدكتوراه في العلوم البيولوجية. كنقول أطرت هو تفاعل يومي. هذا التفاعل مع الشباب كان موجود في مركز البيوتكنولوجيا، لكن هاو نشوفه تواصل حتى في الوكالة في بعض الأنشطة الأخرى. السي شادلي العبدلي، أكيد النجاحات هذه كانت وراها يعني تشجيعات أكيد من العائلة. هي الحق تشجيعات من العائلة بصفة كبيرة، لكن أنا كنت نحكي على المسيرة وتظهر الأمور وكأنها هيك طبيعية، لكن الحاجة الخارقة العادة كانوا معناها البداية كانت صعبة جدا، والنتيجة كان في الآخر كانت ممتازة. الشيء هذا تضحيات كبيرة جدا من بابا الله يرحمه، وذاك هو اللي علمني العمل. كمش نقول لك حاجة بالنسبة لبابا، هو مشاش المكتب، لكن
كان حريص كون يكون انا معناها الوسيله والاداه اللي حقق له معناها الاهداف نتاعو. وقت كنت مشي انا للمكتب ونجيب انا اكل الكارني قداش الرتبه نتاعك ما يعرفش يقرا هو. كنت انا حق ايام الرتبه الاولى والثانيه هيك نقول له انا الرتبه الاولى، يقول باهي باهي باهي، باش نقول له انا الرتبه الثانيه كانت ما يقبلهاش. كان بالنسبه له هو يلزم يكون انا ديما الاول. وممكن الحاجه هذه بالعمل خلت فيه بالنسبه لي انا تو موجوده. حتى الطلبه اللي اطرتهم نحبهم ديما يكونوا هم الممتازين. بابا باش نحكي لك باش نمشيو احنا للمكتب سيتي با ايفيدون، كيفاش يصرف علينا باش نمشيو للمكتب. كان عنده جمل اللي يخدم به يحرث به للناس في النهار، وعندنا احنا شويه هيك فلاحه صغيره في الليل. هو امي بالفنار، هي تدور بالفنار وهو يزرع الشعير والقمح لنا احنا ويعيشك. دونك بابا الله يرحمه وامي ضحات بصفه كبيره. اتذكر على الاقل شيء واحد، حتى ماء الشرب في فتره من الفترات كان مش موجود. وامي وبابا الله يرحمه امي ربي يطول في عمرها يخرجوا في الليل ويهزوا القله ويدوروا من بلاصه لبلاصه باش يجيبوا لنا الماء نشرب. سيتي با ايفيدون. لهم هما نهدي لهم الجائزة هذه. شكرا. يعني نشوف يعني عبارات في عينيك، يعني ربي يفضل لك الوالدة والله يرحم الوالد، يعني تضحيات نتائجها هاك معناها شفناها اليوم. نعم. بالله باش ما ننساش حاجة هامة جدا أيضا. أنا وقت كنت في البحث العلمي زوجتي كانت متحصلة على الإجازة في البسيكولوجيا، وكان من الممكن باش تمشي تدرس في التعليم الثانوي، لكن اختارت وبرضاها وبكل شيء. قالت هي مش تذهب العائلة وأنا ما أتفرغ للبحث العلمي. نعرف كان نخدم في المخبر أو في الإدارة. تحية لها المرأة الفاضلة سيدة جميلة، دونك تحية لها وتحية للعائلة الكل اللي معناها سندتك في مسيرتك، واللي أنت يعني رديت الجميل ليهم ولبلادنا الوطن العزيز علينا تونس. يعطيك الصحة. ست الحبايب يا حبيبة يا أغلى من روحي ودمي. ست الحبايب يا حبيبة يا أغلى من روحي ودمي. يا حنينة وكل كتيبة يا ربي خليك يا أمي، يا ربي خليكي يا أمي. يا ست الحبايب يا حبيبة يا حبيبة يا حبيبة وحبيبة. زمن سهرتي وتعبت وشلتي من عمري ليالي، ولسه برضو دلوقتي بتحملي الهم الداني. زمن سهرتي وتعبت وشلتي من عمري ليالي، ولسه برضو دلوقتي بتحملي الهم بدالي. انام وتسهري وتباتي تفكري، انام وتسهري وتباتي تفكري، وتصحي من الانام وتيجي تشقري. يا ربي خليكي يا امي يا ست الحبايب يا حبيبة يا حبيبة وحبيبة. ست الحبايب من أجمل الأغاني اللي تغنيت على الأم، وضيفي حب يهديها الأم الفاضلة ربي يفضلها ويطول في عمرها ويفضل كل أمهاتنا اللي قد ما نعملوا من نجموش نرجعوا التضحيات وحبهم الكبير لأولادهم. فتحية لكل الأولياء. إذا نرجعوا مع ضيفي السيد شدلي العبدلي في مجاله العلمي والبحوث العلمية في برنامج أوريكا. Eureka, Un chemin d'accès original vers la science. un chemin d'accès original vers la science. نحن خلينا نرجع على الاختصاص. سي شادلي، علاش اخترت المجال هذايا البيو تكنولوجيا؟
هو كلمة بيوتكنولوجيا ممكن تكون هيك شاسعة شوية، لكن هي احنا بالنسبة لي أنا البيوتكنولوجيا النباتية والبيوتكنولوجيا التي ممكن تكون عندها أكثر تطبيقات فلاحية. الاختصاص نتاعي أنا قلت انطلقت عام 1982. الحقيقة سي شادلي يعني كي نحكيو على البحث العلمي من عام 1982 وظروف الوقت هذاك ماهوش سهل يعني باش وصلنا النتائج هذية. هو فعلا بين 1980 والوقت الحاضر ظروف معناها في الوقت ذاك كانت صعبة وصعبة جدا، لأنه معناها كانت في غياب التجهيزات، في غياب معناها حتى المؤطرين اللي كانوا ما كانش فيه معناها عدد معناها كافي من المؤطرين. معناها أنا المؤطر الأساسي نتاعي هو الأستاذ كلود غرينيو من مونبولييه، لكن كان هو مؤطري في فرنسا، لكن كنت نشوفه معناها مرتين في السنة، لكن العمل نتاعي كان كله 100% منجز في تونس. وهي راهي الصعوبات هذيك بالعكس تعطيك خبرة، أنت كباحث تعطيك خبرة كيفاش تتأقلم، كيفاش معناها تعدل البحث نتاعك معناها مع الإمكانيات التقنيات والتجهيزات المتوفرة في الوقت ذاك. هي معناها عملية ممكن تبدو هيك صعبة شوية، لكن هي في الآخر وقت توصل النتيجة هي عملية معناها مفرحة جدا، لأنك تتحدى الصعاب الموجودة وتحقق النتائج اللي انت تحب توصلها. نعم، نرجع نحن على البحوث اللي ولات يعني نتائجها البحوث العلمية اللي خدمت عليها مرجع لعديد الباحثين توا في تونس. كانت تعطينا لمحة عليها، وخاصة أنت قلت يعني البيو تكنولوجيا في النباتات. شكرا. هو باش نعطيه كل معناها إنسان حقه. أنا كنت انطلقت في 1980 انطلقت هنالك مشروع بحث وضعوه الأساتذة نتاعي في الوقت ذاك. أذكر على سبيل الذكر الأستاذ عبد القادر الشريف الوقت ذاك، الأستاذ معناه منجي حمزة، الأستاذ عدنان السلامي. كانت عندهم معناها مشروع على النباتات الموجودة في السباخ في أول من 1982. كانوا يحبوا يخدموا على النباتات الموجودة في السباخ. النباتات هذه عندها خاصية هي قدرة فائقة وكبيرة جدا على تحمل الملوحة، ممكن حتى ملوحة تفوق ملوحة مياه البحر موجودة. وكان الهدف متاعهم الأساسي هو معرفة شنو الميكانيزمات، شنو الآليات اللي يخليوا النباتات هذيك تقاوم هذه الظروف الصعبة والصعبة جدا. إذن هو الهدف ممكن في الوقت ذاك الهدف كان أكاديمي، وبصراحة كان تحدي، لأنه معناها زملائي في المخابر يخدموا على نباتات معروفة في وسط المخبر، وأنا يلزمني ننتقل للسبخة في معناها على تقريبا حسابي الخاص معناها في جهة رواد اللي معناها باش نجيب النباتات نتاعي هذوك ونعمل التحليل نتاعهم. لكن تحصلت على دبلوم الدراسات المعمقة، وبعد بديت في معناها إعداد دكتوراه الاختصاص. وفي الإطار هذاك كان لي معناها التفاعل مع شبكة دولية. الشبكة الدولية هذه تعتني بهالنباتات هذه الملحية، يسميوهم أوالف الملح أو النباتات المقاومة للملوحة أو اللي هالوفيت بصفة عامة. واكتشفت عبر هذه الشبكة كونه النباتات هذه علاوة على تحملها للملوحة كلها عندها 8 درجات متفاوتة، لكن كلها تتحمل الملوحة. لكن بخلاف القدرة ذيك على تحمل الملوحة ثم أنواع نباتية عندها فوائد اقتصادية. مثلا نجم نستعملوها كمصدر لغذاء الإنسان. ثم فوائد ديما هيك اقتصادية، مثلا كمصدر للزيوت. نباتات كمصدر معناها بعض المكونات اللي ممكن نستعملها في الصناعات الغذائية والصناعات الصيدلانية. هذا على المستوى الاقتصادي، والعديد الأخرى المجالات الأخرى ممكن نذكرها. لكن حتى في المجال البيئي ممكن نباتات نستعملها لتخفيف كمية الملوحة الموجودة في الأراضي الزراعية، لامتصاص المعادن الثقيلة السامة الموجودة في الأراضي الزراعية. إذن عندها فوائد. معناها هي نباتات في خلاصة مقاومة للملوحة، مقاومة للضغوطات البيئية القاسية، لكن في نفس الوقت فيها أنواع عندها فوائد اقتصادية واجتماعية. إذن البحث متاعي من الفترة ذيك ولا موجه لتحديد الأنواع النباتية هذه، ما هي الأنواع التي لها فوائد اقتصادية وما هي الأنواع التي لها فوائد معناها بيئية،
وهذاك العمل كان معناها نقوم به مع الطلبة نتاعي في إطار إعداد الأطروحات إلى آخره. بحث مهم جدا، خاصة كي نحكيو عن النباتات هذه اللي موجودة يعني في تونس وكامل نجم القارة الإفريقية، يعني مهم جدا. نمشيو من البحوث العلمية لإدارة المركز البيوتكنولوجيا ببرج سدرية اللي تقريبا من 2011 ل 2017، وإدارة 3 مخابر بحث من 2002 ل 2010. كنت فما معناها خطة واضحة واستراتيجية واضحة يعني في البحث العلمي في مجال البيوتكنولوجيا النباتية في هذا الميدان، يعني خاصة كنا نحكي ويمس برشا قطاعات، وخاصة القطاع الفلاحي والاقتصادي والبيئي بصفة عامة. شكرا. هو قلت أنا في الوقت ذاك في 2011 كنت أنا رئيس مخبر النباتات المقاومة للضغوطات البيئية القاسية كما كنت نحكي عليها، وكنت الهدف نتاع البحوث نتاعي هو تثمينها في المجال الاقتصادي، تثمينها في المجال البيئي. بعد الثورة بأيام معناها كان اقتراح، يعني ما بعمري ما فكرت في منصب إداري، كان اقتراح من زملائي لإدارة المركز. ومنها بصراحة بالنسبة لإدارة المركز بالنسبة لي أنا ما كانش تمثل أي مشكل، لأني أنا ابن المعهد الوطني للبحث العلمي والتقني ثم المركز اللي أعرف العمل والتقنيين والباحثين والبرامج كلها نعرفها في المركز. دونك هذا منها حاجة إيجابية. والحاجة الأخرى لأني حبيت في المركز هذاك، ونجم نقول لك بسرعة معناها هما برامج هامة جدا، هو دفع بحث علمي يكون عنده نتائج تطبيقية. كنت نحكي لك عن نباتات هذه المقاومة للملوحة، ممكن نستعملها قلت أنا في معناها تطبيقات بيئية ولا فلاحية. في المركز كان ثم برنامج هام ومازال برنامج هام جدا هو مع البقوليات. وقت نقولوا بقوليات نقولوا الفول، نقولوا الحمص، نقولوا جلبان، نقولوا لاكاسيا. النباتات هذه انت وقت انها تنحي نبته تلقى في الجذور نتاعها في الراسين نتاعها تلقى كما يسميوهم عقيدات، هما دي نودول. لكن النودول هذاك ما كعابر هذاك من الموجين انا نسميهم نزل 5 نجوم. علاش نزل 5 نجوم؟ لمن؟ لبعض البكتيريا. ثم بكتيريا في الارض تدخل معناها تدخل في الجذور وتكون اكل النودول وتعيش في وسط النودول. لكن شنو يصير؟ اكل البكتيريا معناها تعطيها النباتات السكر من الاوراق، سكريات. والبكتيريا لرد الجميل تثبت النيتروجين الموجود في الهواء وتحوله الى نيتروجين ممكن تستعمله النبته. فعوض انت مش تولي تزرع معناها النباتات وتعطيها معناها اسمده كيميائيه، هي معناها نباتات تولي تنمو وتنتج بصفه طبيعيه بسماد نوعا ما بيولوجي للتفاعل بين النبته هذه وش اسمها البكتيريا هذيك. هذا جانب. هذا معناها كان برنامج كبير ومازال متواصل. برنامج اخر هام جدا في تونس وهام جدا ايضا في مركز البيوتكنولوجيا برج سدرية هو استعمال النباتات واستعمال حتى الكائنات الدقيقة كمصدر للمكونات أو الجزيئات التي ممكن نستعملها في الصناعات الغذائية، الصناعات الصيدلانية، في مواد التجميل إلى آخره. ديما نرجع معناها للنباتات المقاومة، لأن النباتات المقاومة هذه هي بأنها هي مقاومة من بين معايير المقاومة هي كون تنتج بكمية كبيرة جدا، وحتى في نوعية من المواد هذه خارقة العادة. ما تلقاها يقول أنا نوعية خارقة العادة، ما عندها خصائص بيولوجية ممكن نستعملها، عندها تأثير على معناها أنتي بروليفاتيف، معناها بروليفيراتيف، معناها أنتي كانسير، معناها مثلا ضد الالتهابات، ضد الأمراض الأخرى. دونك معناها النباتات كلها هي عندها المواد المضادة للأكسدة، لكن موجود بصفة أكبر عند النباتات المقاومة. إذن في مركز البيوتكنولوجيا برج سدرية موجود النشاط هذا، وموجود حتى نشاط يستخرجوا المواد المضادة للأكسدة هذه من كائنات دقيقة ومن نباتات أخرى. والمركز أصبح معناها قادر كونه يجي يقول لك النبتة هذه مثلا راهي عندها مفعول معناها ضد الالتهاب، وبعد يقول لك ها هو المستخلص هذا هو اللي عنده المفعول، وبعد يعمل لك عمليه تقسيم فراكسيونمون يسميوها فراكسيونمون غيدي، يقول لك هاي الفراكسيون اللي هي اللي عندها المفعول اكثر مفعول منها
بيان فيزيبل. وبعد معناها يوليو قاضيين حتى فك الفراكسيون هذيك يقولوا انا هي الموليكول، انا هي الجزيء هذيك المكون هذاك هو اللي عنده المفعول. شنو ناقص جوست مش يجي واحد مثلا يعمل في الصناعات السيدريه ياخذ اكل شو اسمها المعلومات هذيك ويدخل بعض الجزيئات في الادويه مثلا. لو سمحت حتى لا اغضي بعض زملائي من مركز البيوتكنولوجيا البورصديه في انشطه اخرى منها هامه وهامه جدا. على الاقل اقتصر كونه على زيت الزيتون. تعرف كونه تونس معناها من اكبر البلدان المنتجه لزيت الزيتون، وزيت في المركز هذاك ثم امكانيات رهيبه في تحديد نوعيه الزيت وشنو من الحاجيات. خاطر الزيت ممكن نستعملوه احنا كديما نستعملوه للاكل، لا مش هذا بركه. الزيت ممكن يستعمل كمصدر نرجع نفس المواد المضاده للاكسده نستعملها في عديد من الاشياء. في مركز البيوتكنولوجيا البورصديه قادرين على تحديد انواع الزيوت معناها بصفه كبيره جدا، ثم خبره نجم نقول لك دوليه في المجال هذا. دخلنا دكتور في التفاصيل الدقيقه والهامه في بعض البحوث اللي اشرفت عليها، وكما كنت تفضلت وقلت انه بعد تثمين هذه البحوث كيفاش باش نوصلوها للصناعيين وللسوق عامه. وهذا هنا يجي دور الوكاله الوطنيه للنهوض بالبحث العلمي باش نعرفوا مهام هذه الوكاله. توا خلينا نواصلوا حديثنا مع ضيفنا الدكتور شادلي العبدلي، تحصل مؤخرا على جائزة الاتحاد الإفريقي للامتياز العلمي، ونرجع للوكالة الوطنية للنهوض بالبحث العلمي وأهم برامجها لدعم البحوث العلمية والباحثين في تونس. Success Way طريق النجاح. حبينا نعرفوا يعني البرامج اللي دعم الباحثين والبحوث وخاصة برنامج موبيدوك وين وصلتوا؟ هو تو معناها قبل ما نقدم الأنشطة نتاع الوكالة الوطنية للنهوض بالبحث العلمي احنا كان نعملوا هيك نظرة لمنظومة التعليم العالي والبحث العلمي في تونس. تعرف في 2019 تونس مرتبة 15 على 129 دولة فيما يخص الإنتاج العلمي، فيما يخص نشريات دولية، في دوريات محكمة يسميهم لي بوبليكاسيون فاكتور دامباكت. احنا مرتبين 15 على 129. احنا ترتيبنا افضل من بعض الدول الأوروبية. دونك معناها لا مجال للشك كونوا في تونس ثم قدرات وثم إمكانيات لإنتاج بحث علمي عنده قيمة. هذه نصف الحقيقة. نصف الآخر وقت نجيب نشوف أنا شنو تأثير البحث العلمي هذا على المحيط الاقتصادي والاجتماعي. نحب نشوف شنو التفاعل بين مراكز البحث بين الجامعات والمحيط الاقتصادي والاجتماعي. نلقى ترتيبنا 80. توا يلزم تثمين البحث. ذاك علاش الوزارة وضعت استراتيجية كاملة هي لتثمين البحث، وإحداث الوكالة الوطنية للنهوض بالبحث العلمي يندرج في هذا معناها هذه الاستراتيجية السياق. شنو دورها الوكالة؟ الوكالة هي همزة وصل، هي هيكل لربط بين عالمين، بين عالم البحث العلمي وعالم المحيط الاقتصادي والاجتماعي، الناس مش تستعمل نتائج البحث. احنا شنو عملنا مثلا آليات ميكانيزمات. مثلا الموبيدوك آلية من الآليات. شنو هو الموبيدوك؟ الموبيدوك هذا طالب مش يحضر الدكتوراه نتاعو، في عوض مش ياخذ معناها موضوع مع عند الأستاذ نتاعو، لا يمشي ياخذ موضوع من شريك اقتصادي من مؤسسة صناعية مثلا حول مشكل معين. إذا الموضوع شكون مش يحدوا الأستاذ المشرف طبعا والمؤسسة الصناعية. في عوض مش يخدم هيك على موضوع أكاديمي صرف، مش يولي يخدم على موضوع يهم المؤسسة الصناعية ذيك. إذا هو طالب موبيدوك موبيليتي معناها بين المخبر وبين المؤسسة الصناعية. هل هالدكتور هذا يحضر الطروح نتاعو عنده طبعا المنحة هذه تو كي موجودة ب1000 دينار شهريا لمدة 36 شهر، لكن مش هذا بركة. هاك المؤسسة الصناعية مش تولي عندها ما ولت عندها علاقة بالمخبر، تولي تعرف شنو موجود في المخبر بالنتائج، تولي تعرف شنو ثم تقنيات للمؤسسة الصناعية بالنسبة للمخبر. حاجة خارقة للعادة وأيضا لأنه المخبر مش يولي معش يخدم في مواضيع ليست لها أولوية باش نقول. يعني البحوث ذي لا يتم في البحوث الأكاديمية لخاطر نحن زاد مستحقينها باش نطلعوا على يعني نكتشفوا دي فورمول جدد باش نكتشفوا هالعالم هذا. يعني بالنسبة لي أنا بعد التجربة هذه هنالك بحث علمي، ليس هنالك بحث علمي أكاديمي وبحث علمي تطبيقي. سي جواندر ليتيل لاغرياب
دوك الموبيدوك هذا يحل الآفاق باش تربط الشراك. قلت لك هذا دكاتره يحضروا الاطروحه نتاعهم في 36 شهر. ساعات عندنا دكتور حضر الدكتوراه وكمل الدكتوراه نتاعو لكن ما دخلش للسوق الشغل، هذاك زاد ينجم يدخل يعمل الموبيدوك، نسميوه احنا موبيدوك بوست دوك بعد الدكتوراه، ويقوم ببحث ايضا الاستجابه لموضوع معين من المحيط الاقتصادي والاجتماعي. عنده 24 شهر، في ال 24 شهر مش ياخذ 1200 دينار، كان من السنه هذه مش يولي 1500 دينار. باش نعطيك انا فكره، هو خذت الآلية هذه بدات 2012 و2013. دونك باش نقول لك انا حتى 2018 معناها ثم 400 تقريبا 60 مشروع ممول في الآلية هذه. في السنه الفارطه معنا الاقطاب التكنولوجيه في كل عندنا تقريبا 11 قطب تكنولوجي. نورمالمون هي تعمل زاد الربط بين الهياكل البحث والمحيط الاقتصادي والاجتماعي في الجهه نتاعهم. شفنا كانوا ما عندهمش هيك برشا خبرات، ما عندهمش ناس مختصين في معناها صياغه المشاريع، ما عندهمش ناس مختصين في ربط الصله. هذاك علاش احنا خذينا المره هذه 21 دكتور، وخذينا كل زوج حطيناه في قطب باش يعمل العمليه هذه. دونك مش يعمل بحث، مش يعمل حاجه اخرى، مش يربط بين البحث وبين المحيط الاقتصادي والاجتماعي. في نفس ممكن الاسبوع المقبل باش نقوم بنفس الشيء، لكن مش نحطوا ناس في الجامعات، تولي كل جامعه عندها معناها طالب او اثنين بهالمستوى هذا. دونك انت تشوف من انطلقنا منها أنا في خدمة الشباب. قبل ما نواصلوا معك حديثنا دكتور، خلينا نمشيو لبعض الدكاترة اللي تمتعوا بمثل هذا البرنامج، وكان عندنا لقاء مع الدكتورة أنيسة الحديري. أنيسة الحديري كما قلت، دكتور انجينيور عن اجرو ايكولوجي. مرحبا بك على موجة إذاعة الشباب في تفعيل برنامج موبيدوك. حبينا نعرفوا كباحثة وكدكتورة شنو باش يضيف لك البرنامج هذا، شنو تنتظر منه بصفتك يعني دكتورة ومهندسة ومندمجة في البرنامج هذا؟ اي صحيح كما تفضلت وقلت، جو سوي افكتي في تكنوبول مستير. تكنوبول مستير اللي هو فوكاسيون دو تكستيل، دونك مكان من الانفتاح على المؤسسات الصغرى والمتوسطة في الميدان، زاد لي جون اللي يبحثوا لي ستارت اب. كما تعرف احنا لي شيرشور ديما كنا اون في دي ريشيرش بور دي اني ونو سوم انكوبي دون نو لابو، دونك معناش الانفتاح اللازم على المؤسسات كاسكو سو باس في الاندستري تو سا. البرنامج هذا الموبيدوك هاج 2020 مكاننا انه نشوفوا كاسكو ليا سور لو تيران، فير لو ماتشينغ بين تو سكي ريشيرش. كي نعملوا ريشيرش لازمها تكون مكيفه للايكو سيستيم اللي احنا فيه. الريشيرش ني با ديستيني باش تقعد في الرفوف. ان شاء الله بالمشروع هذا الموبيدوك نتمكنا باش نعملوا لو ليان بين لي ريشيرش اللي تستحقها الاندستري نتاعنا، ننهضوا بها ان شاء الله. قاعده تقوم بدي ريشيرش اي بون احنا معناها افيكتي في التكنوبول كوم شارجي دو مونتاج دو بروجي اوروبيان، دونك نو سوم ا سو نيفو نحضروا pour monter des projets au profit des PME. كما قلت لك تكنوبول المستير هو متخصص بحكم الجهه، زاد الايكو سيستيم يمثل بكل دي اندستريال في التكستيل. دونك احنا مهمتنا ان شاء الله في تكنوبول باش نلقاو لهم دي فون بور بروموفار لور اكتيفيتي. شكرا ليك، يعطيك الصحه أنيسة الحديري، دكتوره ومهندسه في الفلاحه المستدامه. Rendez-vous. نمشي والأقرب المواعيد العلمية ونرجع مع ضيفي الدكتور شادي العبدلي اللي عنده أقرب موعد 30 جانفي محاضرة ببيت الحكمة حول التكنولوجيات الحيوية، أي رهانات اقتصادية وبيئية في تونس. دكتور كان تعطينا لمحة عن هذه المحاضرة باش يكونوا كل من يسمع فينا يكون حاضر في بيت الحكمة نهار 30 جانفية. هي المحاضرة هذه تندرج أيضا في التعريف، لأن المشكلة في تونس هو التعريف بما لدينا من نتائج. المحاضرة هذه مش تكون هيك، مش تقدم معناها شو مفهوم البيوتكنولوجيا، لأنه وقت نقول بيوتكنولوجيا مش تستعمل أنت خلية وجزء من خلية وجزء من حتى نسميوها الأديان ولا أنزيمات باش تنتج معناها تعمل حاجات جديدة للإنسان لصحته لأكله إلى آخره. البيوتكنولوجيا بمختلف تطبيقاتها. دونك ثم هو احنا نقول مثلا البيوتكنولوجيا مطبقة في الفلاحة، كنت نحكي في بعض الأمثلة. البيوتكنولوجيا معناها الصناعية، البيوتكنولوجيا المطبقة في البيئة إلى آخره. أنا سأقدم معناها المجالات البيوتكنولوجيا، ومش في كل حالة من الحالات مش نقدم بعض الأمثلة
بعض الامثله اللي حكيتهم لك كل مش نحكي عليهم في المحاضره. هو معناها الهدف نتاعي مش نقول يا راهو عندنا حاجات خارقه العاده في تونس وعندنا امكانيات خارقه العاده في تونس. ممكن كان نوفر شويه الظروف، كان نحسن الظروف، كان نعطي معناها تشجيعات للشباب خصوصا. ورسالتك للشباب اللي يسمع فينا تو على موجات اذاعه الشباب؟ انا نقول بالنسبه للشباب صحيح وقت نحكي كما هكا ما راهو ما ثم حتى حاجه تجي بالسهل، لكن الهام جدا كل شاب لازم يكون عنده في اي ميدان لازم يكون عنده اهداف موجوده، والاهداف هذيك لازم يحط لها شنو الطرق باش يوصلها في كل لحظه، في كل جمعه، في كل شهر، في كل كذا عنده هدف يلزم يحقق. يعطيك الصحه. مثال يعني حبيت نقدمه للشباب اللي يسمعوا فينا، دونك برشا صبر برشا مثابره، ما عادش فما ايقاع هكا محدد، ترسم الهدف نتاعك وان شاء الله توصل له، والامتياز دونك ان شاء الله توصل له. دونك على هذاك دكتور والباحث البروفيسور سي شادلي العبدلي تحصل يعني على الجائزه وكرم بجائزة الاتحاد الإفريقي للتمييز العلمي. هي من أبرز الحقيقة الجوائز العلمية اللي تتعطى يعني على 3 مستويات، وطني وإقليمي وقاري، وهي معناها تعتبر من الجوائز لتكريم الباحثين والباحثات الأفارقة اللي تميزوا بمساهمتهم العلمية في مواجهة التحديات التنموية للقارة الإفريقية. وكانت سيدة نزيهة عليا دونك أستاذة بالمعهد الوطني للعلوم الفلاحية بتونس، تحصلت على الجائزة هذه سنة 2018. لكن هذه المستوى بالنسبة للجائزة نتاعي هي الجائزة القارية، وهي أكبر جائزة والحمد لله. مانيش فيش نقارن، ما نقول أنا مش نحب نشكركم لأنك معناها تجي تسمع باحث، لأنه من الناس اللي تهتم بالبحث والمتوجين في البحث الحق بصراحة ما همش موجودين برشا خاطر هي تو الجائزة هذه عبارة عن نجم نقول أنا بطولة إفريقية في الامتياز العلمي. هذا فضاء نحن نعرفوا بشبابنا وبالكفاءات التونسية في مجال العلوم. يعطيك الصحة سي شادلي العبدلي، وإن شاء الله لتكريمات أخرى جديدة إن شاء الله دولية. Eureka, Un chemin d'accès original vers la science. un chemin d'accès original vers la science.